عسلامة، مرحبا بكم في علمي علمك. اليوم معنا صقر مناعي. عسلامة صقر. اهلا مرحبا. كنت تقدم لنا روحك وتقولنا علاش اخترت البلاصة هذا؟ صقر المناعي مهندس في الطاقة ودكتور في الهندسة. علاش جيت هوني، علاش صورنا هوني؟ خاطر بريسك عديت فيها عام كامل بعد الكونفينمون، معناها قعدت جيت برشا هوني، جو مسوي ريسورسي برشا، دونك سي بور سا كو جي بريفيري نكون هوني. دونك كان ندخلوا في صلب الموضوع وتقولنا شنو التيز نتاعك. Donc l'intitulé de la thèse, c'était la création d'un simulateur de stockage d'hydrogène dans les hydrures métalliques. باش نفسر شنيا. En fait المشكلة المطروحة كانت كيفاش نجموا نستوكيو الهيدروجين، كيفاش نخزنوه ونستعملوا الهيدروجين هذايا في بسيكل ولا في موتورات ولا في كراهب. دونك كانت فما شراكة ما بين سوربون والاكيوس، هذه شركه سويسريه. دونك خدمت معاهم باش اني جو مي اون اوفر كل المعلومات اللي نجموا نستعملوها باش نحطوها باش نخزنوا الهيدروجين في ان ريزرفوار، معناها في ما نعرفش كيفاش نقولها بالعربي، مي ريزرفوار وعاء، مي بطريقه انه العباد الكل تنجم تستعمل. دونك نحب نسالك شنو الهيدروجين وكيفاش نستعملوه بصفه عامه؟ داكور. دومين الانرجي في دومين الطاقه نقولوا سي ان فيكتور دينيرجي، هي في حد ذاتها ماهيش طاقه، ما هي تساعدنا انه نخزنوا الطاقه ونستعملوها في مره اخرى. شنو الهيدروجين؟ الهيدروجين هو كما قلت سي ان اتوم. الاتوم متكونه من سهله ياسر، من الكترون وبروتون. نجم نشوفوا هذا في التابلو دو مندلييف كيفاش متكون، معناها من لي اتوم الكل متكونين اليونيفير. دونك الهيدروجين موجود في البلايص الكل، موجود اون ابوندونس، معناها واكثر اليمون واكثر يعني اتوم موجوده في اليونيفير اكطوالمون. ديجا الشمس متكونه من الهيدروجين. كيفاش نستعملوه تويك؟ فما برشا طرق تاع استعمال تاع الهيدروجين. فما اللي نحرقوه ديريكت كيما اي غاز، كيما بيسكو هو على في 20 دوغري، معناها تمبيراتور امبيونت سو فورم غازوز، معناها غاز نجمو نحرقوه كيما نحرقوا اي غاز اخر. دونك عادي نجمو نستعملوه زاده في دونك في موتور تاع كهرباء العادي، معناها كومبيسيون، نحطوا الغاز في وسط الموتور ويخدم، معناها يتحرق. مي فما طرق اخرى اللي هي تتسمى نحطوا الهيدروجين في وسط اون بيلا كومبوستيبل. البيلا كومبوستيبل هذه سي بطاريه فيها تحول الهيدروجين والاكسجين، تلصقهم ما بين بعضهم، يعطيك ماء H2O ويعطيك طاقه الكتريسيتي. دونك هذه من الطرق اللي موجوده من قبل، من 1910 قاعدين يخدموا عليها العباد الكل اللي شيرشور. و توا ولات ليكونومي، معناها الناس الكل تحكي على الهيدروجين، والناس الكل عاودنا رجعنا للتكنولوجيات القديمه اللي هي كانت مستعمله في برشا ميادين، معناها كانت مستعمله في باغ اكزومبل نازا لي انسترومون ابور الالكترونيك تاعهم سي فيا هيدروجين وبيلا كومبوستيبل، معناها كانت مستعمله برشا. وتويك عاودت رجعت التكنولوجيا هذه على في المارشي وقعدت. دونك الهيدروجين نخزنوه، on le produit، صار في المرحله الاولى. اذا نحكوا على هيدروجين اخضر، معناها ابارتير من الطاقه الشمسيه، الزايد بتاع الطاقه الشمسيه نحولوه فيا الالكتروليزور. دونك القطعه هذه كيف الكتروليزور، تاخذ الماء تعدي فيه الالكتريسيتي، دونك الطاقه الشمسيه، وتحول لك الماء H2O واكسجين. دونك تخرج لك الهيدروجين، تخرج لك الاكسجين. الهيدروجين هذايا نحن اون لو ستوك كيلكو بار، وقت اللي حاجتنا بيه عندنا قطعه تشبه لهذه بالضبط، كيفها متكونه من نفس القطايع. تاخذ الاكسجين من الهواء اللي نتنفسوا فيه، وتاخذ الهيدروجين وتحولوا الماء يخرج من هوني وتحولوا لطاقه الكتريسيتي. دونك سي ان بروسيسوس شيميك. دونك تجي الهيدروجين تعاود تستعمل وقت اللي حاجتك بيه، وقت اللي حاجتك بالالكتريسيتي كيلكو بار في الدار، في كهرباء باش تشارجي باتري، باش تشارجي كل شيء. عندنا لي زافونتاج وعندنا لي زيكونفينيون، معناها ماهيش احسن طريقه، خاطر ماهيش تري افيكاس كوتي، معناها الطاقه اللي باش نستعملوها باش نحولوه لهيدروجين، وبعديك الهيدروجين اللي هو باش يحول لنا الطاقه باش تكون
في قرابه 50%. لكن في فتره من الفترات نستحقوا انه يكون عندنا الهيدروجين باش وقت اللي ما عندناش شمس ولا ما عندناش حاجه اخرى نستغلوا الهيدروجين اللي هو ستوكي كيلكو بار ونستعملوه في الطاقه بتاعنا. دونك هذاك هو الهيدروجين يجي يزيد اون دي او ميكس انرجيتيك معناها هو يعطي حل اخر للميكس انرجيتيك باش انه لي زينرجي رينوفلابل تاخذ اكثر حظ في الميكس انرجيتيك تاع الدول ولا تاع الشركات ولا تاع اللي يستهلكوا الطاقه. دونك فوالا نرجع لك للتيز بتاعي باغ اكزومبل. التيز بتاعي مشكلتها كانت كيفاش الهيدروجين هذايا اللي باش نستعملوه لهذايا كيفاش نخزنوه بطريقه سهله. الهيدروجين قلت لكم من الاول هو اول اليمون واسهل اليمون اللي فيه الكترون بروتون. دونك اخف اليمون. دونك اخف اليمون ماذا به ياخذ اكثر برشا اسباس يحب ياخذ وحده الاسباس. تلفاسون باش تحط برشا هيدروجين يلزمك تضغطوا برشا تحط في برشا بريسيون. دونك نحكيو على دي ريزرفوار تري هوت بريسيون نحكيو 350 بار 700 بار. باش نعطيكم اوردر دو غراندور باش تخيلوا معناها اش معناها 700 بار ولا 350 بار. العجله تاع السياره نتصور كانت ترشق تسمع حس هذيك 5 بار. اوكي دونك ال 350 بار و 700 بار ايماجين وان بلوس غاز دونك يتحرق. دونك هذه الحاجه اللي تخوف. في المشكله مي مستعمله تكنولوجيكمون نجم نستعملوه معناها موجود العالم كله يستعمل تايك في الهيدروجين هذا. نحن في التيز بتاعي خدمنا كيفاش الهيدروجين هذاك نحاولوا جوستوك لا ميم كونتيتي نفس الكميه تاع على 350 بار مي في طريقه اخرى. دونك الحل كان انه ناخذوا ماتيريو كيما البودر تاع حديد ومش حديد هو مي بودر كيكه ميتاليك ونحطوا فيه الهيدروجين بالضبط باش العباد تفهم. واش جينا الابونج اللي نستعملوها حطينا فيها ماء. دونك elle va stocker الماء وقت اللي حاجتك بالماء تعصرها. c'est presque le même sincèrement physiquement c'est les mêmes équations اللي تكتبوا c'est même كل شيء. مي واحده تحطها عندها دي بارامتر تاعها للهيدروجين والميتال واحده للماء والابونج مي grosso modo c'est le même. Donc, on a réussi à stocker l'hydrogène fuse le métal avec à de pression تاع 10 بار معناها نخرج عليك في بنو تاع عجله مع نفس البريسيون. تلفاسون باش يوليو العباد تستعملها بطريقه وقت اللي حاجته بالالكتريسيتي يجيب البيلا كومبوسيبل يجيب الريزرفوار هذا صغير يحطوا معاها وعنده طاقه تاعو. ما نقولش اللي هو سوليسيون باش تولي الناس الكل تستعمل الهيدروجين مي طريقه من الطرق اللي تخليك نجم تستعمل طاقه جديده. معناها ماهيش هي الحلول الكل تاع الطاقه مي توفر تنجم تكون معناها كي نعطيوها حظها تنجم حتى هي توفر الطاقه المناسبه. دونك فوالا. صقر حبيت نسألك اسكو نجمو نستعملوا التكنولوجيا هذه جديدة في تونس ولا لا وكان نجمو كيفاش؟ اوكي اكيد نجمو في تونس اكيد نجمو في اي بلاصه في العالم انك تستعمل الشمس وتستعمل الطاقه البديله باش انك تحولها من الماء تحوله للهيدروجين واكسجين وبعديك تعاود تستعمل الهيدروجين والاكسجين باش تولي عندك الكتريسيتي. فما برشا دول عندها الحظ انها عندها برشا شمس وبرشا ريح كيفنا احنا كيما في تونس ولا سامحني كيما في تونس وديجا العالم الكل يحكي على معناها في لي رابور باغ اكزومبل اللي يحكيو ايكونوميك اللي يحكيو على اسكو سي افيكاس باش انك تنفستي في الهيدروجين في وين في العالم. نلقاو ديما تونس مع استراليا مع كي تقول تونس بدل المغرب العربي معناها مع اسبانيا مع استراليا مع ايطاليا دونك لي بي ميديتيرانيان وين فما شمس باش انهم يحاولوا سور بلوس معناها اللي زايد من انتاج الطاقه الشمسيه انه يتحول الى غاز وانه يتبعث يتصدر لاي البلدان الاخرى. من لي رابور باغ اكزومبل انه تونس بدل المغرب العربي باش تمثل قرابة 40% من إنتاج الهيدروجين الأخضر في ألمانيا عام 2040. معناها اللي باش يسمعوا الكلام لازم نشوفوا تويكا فما برشا موفمون معناها بوليتيك في الهيدروجين في تونس ما بينات ألمان وتوانسة. نجموا حدكم تشوفوا فيريفي سا وتشوفوا اللي فما في ليكوليس فما إنه تونس باش تكون هي هوب تاع الهيدروجين كيفاش تعدل لوروب. دونك فما
بار كونتر كان تسالني اسكو في تونس انا احسن طريقه لاستعمال الهيدروجين، انا نتصور ماهيش باش تكون تصدير صحيح باش نصدروه، مي اكثر منه استعملوا للمناطق اللي ما عندهاش اكسي للريزو. معناها نجيو الدولة تنجم الدولة كل دولة معناها أي واحد ما يكون تونسي ولا انفستيسور ولا أي واحد إنهم البلايص اللي ما فيهاش طاقة ما نجمش توصل لها الريزو بالطريقة بالطاقة المتجددة بالهيدروجين بالحكايات هذه إنه نوفروا لها طاقتها الاوتو كونسوماسيون اون ابيل سا الطاقة الذاتية، وانها تكون حره معناها في تكون عندها الانرجي ديسپونيبل موجوده في كل وقت، وصحيح باش تكون غاليه من الاول مي باش تكون بلاش افي. دونك هذاك وقتها وين الدوله تبين اللي هي بالرسمي الانفستي فلوسها للشعب بتاعها، وانا باش تعطي الطاقه للشعب بتاعك. C'est un investissement au long terme. C'est un investissement à long terme, surtout un investissement تاع للعباد اللي ما عندهاش فلوس. معناها انفستيسمون مش كان انفستيسمون، معناها مش لازمش نخمو زاد الانرجي اوكي باش نربحوا فلوس، مي اوكي زاد يلزم العباد اللي من حقها زاد تكون تستعمل الانرجي والطاقه موجوده، سوليسيون تكنولوجيك موجوده، العباد الكل تقول تكنيكمون معناها وكوتي انجينيوري بوسيبل في تونس. بون نشوفوا زاد كيف فما معناها حركه تو في الوزارات فما كل شيء قاعدين يخدموا على الهيدروجين، مي سي با سي شويه معناها سي بو فالوريزي و مي فما باش نجاوبك بكل صراحه فما في تونس امكانيه انه الهيدروجين يكون نهار اخر حل من حلول الاقتصاد التونسي، نجم يكون كيما برشا حلول اخرى معناها تنجم تكون. شنو اللي يخليك تعمل الريشيرش هذا وتو تامبليك فيها؟ اوكي باش نبدا من الاول كيفاش بليزانيكدوت كيفاش وصلت للريشيرش. انا كنت في الانساد نقرا في الانساد ايكول دانجينيور، اون افي لي ستاج دو فان ديتود في كل بعد 5 سنين، دونك لازمنا نلقاو دي ستاج. انا لقيت ستاج بتاعي وقتها في تونس في معمل تاع بطاريات، في بطاريات اسد اللي يستعملوا فيهم في تونس، مي سانسيرمون قلت مانيش بتاع مهندس يخدم ورا معناها في بيرو والا نمشي نشوف لي زوتومات نصلحهم ونشوف الحكايات. بون سي انتريسون فما عباد تشوفها كو سي انتريسون، مي انا ما قلت لي انا نحب نعرف كيفاش تعملت الباتري. ديما نمشي تلقاني في الكومبارتيمون تاع كيفاش يصنعوا الباتري، كيفاش يحطوا لي بلاك، كيفاش يسامبليو مع بعضهم. كنت ديما بلوتو في نسال اما مش في دوميني، انا صحيح نسال في دوميني ما كنتش بريف. كنت ساعات ما نمشيش، كنت نقعد في الفاك، نمشي للفاك ما نمشيش للستاج، ما نقعد في الفاك. j'avais le droit à une bourse mais يلزمك تلقى بروجي دو فان ديتود لبرا. انا قاعد مقيس في القهوه وجات بروفا قالت لي صقر صافي لونتون كون سي با فيو، راه عندي ان ستاج في فرنسا في يونيفرسيتي التكنولوجي بتاع شنو، مي راك باش تخدم سا غين افواغ مع المانتونونس اندستريال. دونك سي بون لقيت الستاج بتاعي في سيمولاسيون بتاع العظام بتاع الانسان، في شوك في كهرباء كيفاش يتكسر وكيفاش ترى شنو وكيفاش العبد نحطوا دي بارامتر انه كان قداش العمر الجنس التاي الريجيم اليمون. قبل بنهار من ما نخرج من تونس من هوني قالوا لنا بعثوا لنا معناها اعلام انه راه ما عادش 800 اورو بار موا مي سرا 400 اورو بار موا. قال لك يحبوا يخرجوا زوز، ما مش يحبوا يخرجوا الاولاني كهو في الفاك، يحبوا يخرجوا الاول والثاني. اسكو ترضى ولا ما ترضاش؟ بون انا سي بون حضر في روحي اموري واضحه، حسيت باش نخرج معناها التخوا في 3 بلاصه في فرنسا. دونك اوكي قبلت كروس 380 اورو، ما شالوا ليني كلي لازم تبقى 20 اورو. و دونك دوكو لا سوليسيون اني نعمل صحاب باش نشوف او كيفاش نعيش كيفاش نتصرف، سي لوجيك كوا. تحت بجماعه يعملوا في الدكتوراه كيف قاعدين هما يخدموا، ما بيسكو انا في ستاج يعرفوني معنا في اللابوراتوار هما كيف وليت كيف جيتي كوريو كيفاش يعملوا كيفاش لي سيمينير كيفاش وقتها يافي دي سيمينير في الفاك تاعنا. دونك كنت نمشي معاهم باغ ازار، حاجتهم واحد عنده البيرمي باش يهز ان سيونتيفيك يوصلوا للكار تاع 3 من الفاك للكار تاع 3 باش تي فولونتير باسكو انا كنت معاهم في الوير. هزيت وقعد يحكي لي قال لي جاي اون اوبورتونيتي تاع تيز في باريس على ça n'a rien à voir مع كيفاش يقولوا les os وكل شيء، mais ce sera l'hydrogène وكل شيء. est-ce que tu es intéressé؟
قلت له بالطبيعه je suis intéressé. Mais يجيني تليفون يقول لي فوالا اجا راهو فما التيز اللي فينانسي ولقينا كل شيء دونك جيت نوني نعمل في تيز في الحكايه هذه. دونك سي دو بيور هازار. مي اوسي خاطر تسالت خاطرني لوجت خاطرني حبيت نمشي للسيمينار حبيت نشوف معناها سي سا مش الريشيرش انك تقعد ورا البيرو وتقعد تشوف. ابخي زاد يلزم تكون مغروم. ما زاد مش واحد مغروم مثلا بحاجه اخرى مثلا شوف باش تكون سيانتيفيك ولا شيرشور باغ اكزومبل باش تكون مغروم بالفن مي tu te spécialises في instrument tu fais toute la recherche tu fais l'état de l'art par exemple على l'instrument هذاك تشوف وين استعملوه كيفاش استعملوه في انا كونتكست استعملوه كيفاش تعمل ça c'est de la recherche انت من بعد تسمى un chercheur اذا لوجت على هذا الكل ça en soi c'est un chercheur تنجم تكون في الكوره تتلهي بتاريخ حكايه معينه تنجم تكون في اي دومين اخر انا جانب مزاري في الهيدروجين في الانرجي في كل شيء معناها سي فوالا ماهوش سيانتيفيك اللي راه في البيرو ولا لابوراتوار بون صارت لي نقعد مثلا من 6 الصباح جوسكا 22 لمده شهر كامل وانا نعمل في لي ريزولتا في لي زيسي مي مش كل يوم فوالا جيسبر كو ليدي تاع شيرشور تبدل كومبليتمون على الشيرشور اللي في فخاخهم. احنا هذاك شنو نحبوا ان توكا نحبوا ليدي روسو نتاع لي شيرشور اللي وراء البيرو كيما قلت انت تتنحى. سي با سا ان فيت لا ريشيرش في كل يوم سانسيرمون كل يوم الريشيرش نجم توا مثلا تجيني فكره وانا معكم نروح للدار جو لا تريد نكتبها سي جوست كل واحد باش مغروم كل واحد باش عنده كيفاش ينجم يوصل للريشيرش نتاعو. بون ابري جو سي يا دي فينانسمون il y a aussi la situation الانسان اللي فيه اسكو نجم يعمل تيز ولا انا مثلا كان جيت في الكونفينمون وفي السيتوياسيون هذيك تاع تيز بيتيت راني ما لقيتش تيز معناها بيتيت كانت راني ما عملتش ريشيرش راني عملت حاجه اخرى مي توت ايتي لا باش اني انا نعمل ريشيرش انكلو انا معناها الباسي تاعي والغرام تاعي وكل شيء باش اني عملت ريشيرش معناها واحد كي يبدا كوريو يجيو لي زوبورتونيتي وحدهم وحدهم معناها وي سي فري c'est vrai il تبدا كوريو بالطبيعه سي باش تجيك en fait il suffit d'être curieux انك تكون تحب تعرف حتى العباد تحب تعرف تنجم تتعلم حتى من جوست انك كونتاكت مع عباد اخرين سي peut être ça la recherche et sincèrement tous les partenariats اللي يصيروا توا في خدمتي سي تقابلنا في سيمينار بعثت له ميل خاطرني ما فهمتش حكايه خاطرني جوست جي بري الطون باش نلوج الميل تاع انسان نبعث له ميل كيما انا تويكا يجيني انسان يقول لي يبعث لي ميل ان ايتيديون باغ اكزومبل يبعث لي ميل كومبلي راني ما فهمتش الحكايه هذيك في ستوكاج هيدروجين انا باش نجاوبه وباش نقول il était curieux سالني دونك اذا جاوبني باش نبقى اون انتراكسيون كان نلقى عندي ستاج باش نقول له اوكي عندي ستاج سي لوجيك مش باش نجي انا اول واحد نعطي ستاج ولا نعطي ايدي ولا نعطي فينانسمون ولا نعطي كل شيء دونك لي ريلاسيون هيومان اي يخدموا برشا زاد في الكوريوزيتي ريلاسيون هيومان. شكرا اللي شاركت معنا في علمي علمك. Merci pour votre curiosité ou volontiers à tout moment حاجكم بأي question à l'hydrogène je suis là pour vous répondre à l'hydrogène وعلى كل شيء. Voilà.